Takviye Eğitim İlim ve Bilim Platformu YouTube kanalımızı ziyaret et, abone ol, videoları beğen, paylaş. Eûzu billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعضيت ولا معضي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعضيت ولا معضي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير مانع لما أعضيت ولا معضي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعضيت ولا معضي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعضيت ولا معضي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعضيت ولا معضي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معضي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعضيت ولا معضي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد قال الإمام النبوي في الكتاب الأذكار وروينا في صحيح البخاري ومسلم عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا فرغ من الصلاة وسلم قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الله لا مانع لما أَعْضَيْتْ ولا مُعْضِيَ لما منعت. ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إمام نبي رحمه الله عليه. El-Ezikâr eserinde buyurdu. Sahih-i Bukhari ve Müslümin bize rivayetiyle Mughirebni Şu'beden radıyallahu anhü rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam verdiğinde şu duayı okumuştur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tek ilah sadece odur onun ortağı da yoktur. Bütün mülk ona aittir. Bütün hamdü senalar onadır. O her şeye gücü yetendir. Allah'ım senin verdiğine kimse engel olamaz. Engellediğini de kimse veremez. Zenginlik sahibine zenginliği sana karşı fayda vermeyecektir.